اذا مشاهدي شوف تيفي، تحية طيبة جميع المتابعين، كنحييكم من وجده. اذا هذه اقدم سينما بمدينة وجده، سينما ومسرح كذلك، المسرح الملكي، كتواجد في شارع محمد الخامس. اللي ساكنين تاع وجده عندهم مجموعة ديال الذكريات هنايا، منها سهرات، حفلات، des événements، افلام. يعني مخير في مدينة وجده هنايا كما كنقولوا حنايا داز في هاد السينما وجا حضر لها وقطع فيها. يعني من اجمل السينمات اللي كاينين في مدينة وجده. للاسف بقاو جوج تاع السينمات، بقات السينما الملكي، سينما ومسرح الملكي، وسينما الفوكس. اليوم كنشوفوا انه تعلقات plaque ديال à vendre، للبيع، اللي الصورة دايرة واحد ضجه مواقع التواصل الاجتماعي، يعني كلشي كيتاسف. كنتمناو انه وزارة الثقافة انها هي تاخذ السينما، ولا الا شراها شي واحد بطبيعة الحال يديرها سينما وتعاود الهيكله ديالها والترميم ديالها بطبيعة الحال، ونسترجعوا الذكريات هنا مدينة وجده. كما كتلاحظوا حتى الكتابة ديالها بالزليج البلدي المغربي.